متابعي برامج رحلة الصيد، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. معكم الحسين، واليوم كنتواجد في البوابة الاستراتيجية لبلادنا الحبيب. جيت خصيصا للشمال باش نتعرف ونعرفكم معايا على البحر الشمالي، القصاب الشمالي والغطاء الشمالي، ونستمتعوا جميع بهذه المناظر الرائعة، هذه المناظر الخلابة اللي كيتميز بها شمال بلادنا الحبيب. ونحاولوا نتعرفوا ونقربوكم من المأكولات المعروفة هنا في الشمال، ونحاولوا نوصلوا الصوت والصوره ديال رجال البحر ديال الشمال اللي كيعانيو مع واحد السمكه اللي تتسمى النيغرو. واجيو معايا نغطس بكم في اعماق البحر الابيض المتوسط، نغطسوا في اعماق بلادنا الحبيب، نغطسوا في اعماق شمال المغرب. الشباك دابا الحاج اللي كتخيط ديال السردين ولا نشوفو؟ هذه هي السردين والشرال وطغزال. اش من الميه هادي؟ هذه المياه ديال 11 المياه ديال 11 المياه ديال 11 والمياه ديال 9 عاود. النيغرو، هذا النيغرو كيقطع لنا هذا العمل، هذا هو اللي كيقطع هذا العمل كيرجح. يعني الحوت الكبير الغلط هو اللي تيقطعو؟ كيجي ياكل الحوت الصغير وكيقطع لنا حتى هذا العمل. كيشوف شنو كيدير له. بابا ما ياكلتو. جا ياك وانت كليت. النوع هذا النيغرو لو كان كاين مثلا من طنجه لقويره كبنادم كره اللوح. كهاد الخدمه هذه السرديني ما بقى كيخدمها حتى شي واحد، والله ما باقي يخدمها شي واحد على وجه الارض. ثلاثة بينا وحنا كنخيطو والو باقي ما خديناهاش. تضربت نهار الثلاث والاربع والخميس واليوم الجمعه مازال ما كملتهاش، ما خدامش دابا انا. دابا انا الثلاث والاربع والخميس والجمعه وما نعرف اذا نخدم بها اليوم. 5 ايام وانت مقطع؟ وانا مقطع فهمتي. وفوقاش غتساليها وجالس، مشكله كتخيط وجالس ما خدامش صافي. عاود النهار اللي توقف عاود بغيت نمشي للبحر عاود يوقع لك نفس المشكل. كتحضي دابا انت المشكله ملي كتخرج للبحر ماشي وليتي غير كتخدم وصافي، وليتي كتحضي. عندك واحد 8 ولا 9 الناس كلشي كيحضي، عنده يبان كتحلق ما كتشوف والو، غير حداك تيب الشبكه البحر كيقول لك السلام عليكم. هو ولا كيخدم معنا، هو كيخدم، هو كيجيك بالقوالب فهمتي. هو ولا كيقاولب فهمتي. ولينا كنعيقوا به ما كنبغاوش نسيبوها له، هو كيجي لنا من اللور، حنا كنشوفوا له قدام وهو ماجيك من اللور. سيب الشبكه البحر حيت شحال من خطرات كنبروبارو واه كنعرفوا واه حساس يعيق بك. هو كتكون بعيد عليه وكتعدل له شي مانيفرا وكذا وكتبراكار له غير الموتور كتسكت له كيبقى ماجي الرومبو عندك كيقول صافي سيبتي الشبكه البحر. ولا خويتي ليه المازوت كيف ما كيديروا؟ واخا تخويلو والو ماشي غير المازوت. انا كنقول لك النصارى يوم يخرجوا ولود الالات والسخط وكذا وما كاين حتى لعبه. هذا الا غيهزوا الله سبحانه وتعالى.
شنو كيقولوا هاد البلاصه؟ عرقوا. عرقوا. شو ان شاء الله نجيبو الدلاح. هاد الدلاح. واش هاد الدلاح هذا ما كيتكالش؟ لا والو ما كيتكاسش. علاش ما كيتكالش؟ هاد الدلاح النصارى كيقولوا له على حسب عندك رجلين مريضين كيديروا له هذا. تديروا ما الدلاح هذا؟ متاكد سميتو الدلاح؟ حلينا شي وحده ما عندهاش شي رائحه. لا يا بزاف الزرية. ودايراني بحال الدلاح اخويا. ما عمرك ما حاولتي تذوقها؟ لا والو هذا اشكال. هذا اللي جاك في العين يعورك. هذا ها؟ اللي جاك في عينك يعورك. تعور؟ تأكد. تاكد. وتيديروها شي بلاصه اذا. ودابا الا قصيه بيديك قصي عينيك بيديك غتشوط عينك. يا كذا هو حار. داير بحال الدغموس. وكيفاش كديروا كدابزوا به؟ كدوزوا به الوقت حيت تسرحوا هنايا كدوزوا به الوقت. حتى حنا بحال هكا تنديروا حتى حنا تما في البلاد. ما عندك ما دير اخي. صاحبي كنلعبوا انا صاحبك ولا خوك؟ صاحبي. سبحان كيتحداني ما عرفنيش واش حتى انا كنسرح تما عندنا في اكادير في البرج، واش كنطلع للجبال وعندي الغنم وعندي المعاز. دابا غادي نبين لك. يلا نشوفوا. يلا رجع ليه. فين هو الموقع ديالك انت؟ انا عافاك. انت غادي تتبع الموقع اللي فيه السلاح اللي فيه. لا. غنبعد عليك. ما نضربش لي الوارد. هبط لتحت باش تشدي بجوج. صافي. الله يهديك بخير. اسمح لي. سماحة. الله على النهار هذا. نهار واعر. نهار زين هذا. ضحكنا. حكنا. الله يحفظك لي اخويا الحبيب. ما عرفتش مشكل نهار هذا. تشرفنا بالمعرفه ديالكم. شو سميتك؟ حسين. انا سميتي محمد. وانت؟ محمد. محمد ومحمد. حتى انا الوالد ديالي سميتو محمد وخويا سميتو محمد. سميه زوينه محمد. تهلاو في يوسكم. ماشي مشكل اخي. تلاقاو. اجيو نعطيكم واحد اللعيبه. اجيو. الله يرحم الوالدين. يلا على مولا بيبالي لك الخاوه ديالي. ايوا كون يحفظ ربي تمازيل. تهلاو في يوسكم. يلا ها الدلاح. شد الدلاح. الدلاح. يلا. طنجة ما نكذبش عليك مدينة ما فهمتي ما كاينش شي بحالها. انا بعدا شخصيا انا ما ارتاحش في شي مدينة بغير المدينة هادي فهمتي. حيت البحر ديالها فهمتي التضاريس ديالها. شوف هادشي هذا هو اللي كيجعلك انك تبغي هاد المدينة هادي. الثقافات ديالها الناس ديالها. هاد الموطع هذا كنقولوا له دار مبارك على حسب ديك الدار هي اللي كاينين ساحيت. كان واحد الراجل مسمي تما شحال هادي مبارك كان اسمه مبارك. المهم وعمل العائله ديالو تما وبقات ديك الدار تما. ديك موطع راه هو اللي هند ديك الراس اللي راه فاين تما. هذيك كنقولوا له راس الحمراء. الا جيتي ليه نعاود واحد الراس راه فاين. هذيك كريان ليه نعاود كاينه الترشه الصغيره الترشه الكبيره. الراس زقله عاود ليه الراس بوصابون والراس بوصابون الراس الريشه فينا ماشي غتجيها كامله. كنقولوا لها الجبل حنايا فهمت. حنا جا فيها واحد الجبل هنا. المهم الناس المدينه كيقولوا لها الجبل خصوصا الناس اللي كيصطادوا هنايا. وهذا الموطع فيه تعلمت نغطس انا. هذا الموطع هذا كنت كنجي شحال هادي المهم كنت كنغطس بلا رخصه بلا والو. كنت كنجي بالضبط هيدا بلاطه صغيره صافي. كندخل لاقاطي داك شي اخطبوط شي شارغو هيدا. المهم غير صافي من بعد ملي بحال نقول لك شريت الماتريال وتعلمت نغطس شويش بقيت كنجي هنايا كنصطاد شويش في الفندق. كنطلع نصطاد ديك 15 17 18 وبحال هيدا. المهم كل مره والتيسير ديالك.
كيفاش الشعور ديالكم في الصيد؟ واعر، عاد احساس ماشي عادي لا يوصف. هذا اول حوسه فرحه في شكال، احساس جميل والله. شنو هو النوع ديال الحوت اللي عزيز عليك تصيدو وانت كتغطس؟ الكوسطا ديالنا دابا هنايا عندك ميرو، باديخو، المهم الحوت اللي كيشبه الميرو فهمتي، خيطانو، الحوت الحر يعني نقول لك درعي، شنو سماتو، دورادا، باجو رويال، كنقولوا لها كاع حنايا هادي، هادشي كامل. والنوع اللي كيعجبك انت تصيد عليه وتصيد ميرو، تشدو؟ ميرو هو بحال نقول لك بحال الجوكر، شبارسي ميرو، هذاك هو النهار ديالك يوم مساعدك. الصيد الشامل هو هذا، عايشين مورا القطط البوربو، هذا بالنسبه للبحاره الفلاحين. والشباب انت كتشوف عندهم هاد المركبات، كيمشي مره يجيب داك الشيء مره ما يجيبو، وإلا جاب داك الشيء كيتسلط عليه النيغرو كيقطع له كلشي كيخليه محسف ويجي. وهذا هو البحر ديالنا. والفلاحين مثلا كنزول لهم البوربو ما عندهم مين نخدموا هنايا، كيمشيو للرايه ولا الورن، هاد المشورين ديال البلاد كيجيو كيعطوك واحد الثمن تقول تضربوا، الثمن اضعف بزاف. خصك تمشي للصاد وتجيب الجوق ولا الرايه ولا الورن وتشبر البرويطه وتطلعو حتى للكونترو وتبيعو واش ماشي يطلع لك في ديك. وخصك تعدلو، الرايه صعيبه في التعدل ديالها، راه كضرز اليدين. الورن في التعدل ديالهم الا ضربتك الحرق ديالها خطر من الدرسه، انا مجرب، عاد ضربتني في يدي وفي رجلي وعذبتني عذاب شله. دابا يدي ضربتني في يدي وضربتني في رجلي، ملي كنغطس رجلي دابا تشوفي واخا هادي شي 10 سنين ولا شحال، دابا ملي كنغطس شحال المده، ملي كنغطس رجلي في الماء رجلي كينتفخ، رجلي كينتفخ سبحان الله. بسم الله. يلا عاد من يقول لك قاو. وعدنان يوسف يعقوب، اجي وداك الكسكسو، اجي اجي ابا اجي اجي داك الكسكسو، اجي اجي الشماليه. نعم يا اجي ابا فين اجي خيدو مض اجي تريح. باي ما تقوم عندك ما الطعام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، صلوا على رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، صلوا على رسول الله. من كان يفتخر بالمال والنسب، وإنما فخرنا بالعلم والأدب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، صلوا على رسول الله. يا ليت شيري هل أرادك الضريح الورى
قبرا حوى خير الورى من قبل الموت والسلام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. صلوا على رسول الله. العلم ينفعنا في الدنيا والآخرة، والمال يفنى ويبقى المرء في التعب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. صلوا على رسول الله. تعبانين ما فينا ما يكمل. البركه في هذا الشيء اللي قرينا. الله عمي قاسم الله يرحمه ويرحم المسلمين كافة اجمعين في مشارق الارض ومغاربها. اللهم اغفر لهم جميعا وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم جميعا من الذنوب والخطايا والمعاصي من القتل والدنس وابدلهم اللهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم وازواجا خيرا من ازواجهم واعدهم من عذاب القبر من عذاب النكر ونكر من قهر الديدان. اللهم اسكنهم جميعا فسح الجنان بجودك ورحمتك يا منان. اللهم ارزقنا الامن والامان في بلدنا يا ربي يا رب العالمين. اللهم امن يا رب العالمين بلدنا بالامن والامان، بالامن والامان. ان شاء الله غنديك غنعيش واحد المغامره واعره بزاف. غنديك المصب بالنهر، واحد المصيد واعر بزاف هنايا في اقليم شفشاون ولا في الشمال. هذا المصيد اللي كنصطاد فيه الصراحه ما نكذبش عليك، كنصطاد فيه الاحجام كبارين ديال الدرعي. كيوصل وزنه ديالهم تقريبا حتى ل 7 الكيلو، 6 الكيلو، 5 الكيلو في الدرعي واحد. وغنصطادوا ان شاء الله حتى بالطراح بالشبكه، غنستهدفوا السمك دلبوري. كنطلبوا من الله اننا نشبروا لكم شي حصيله. واخا اليوم الجو البحر يعني ما هيشي، البحر عاطين زيرو صغير، ولكن غنحاولوا اننا نشبر لكم شي حصيله ونفرحوكم بها وخليكم معنا. هذه هي العشبه ديال الكيف. هاد العواد اللي كيبانوا لكم مورايا هنا فين كانوا الناس تيزرعوه وتيحصدوه. وهاد العشبه هذه ديال الكيف كتكون هنايا في الموسم ديال الصيف. دابا الناس حصدوا وهزوا الغله، ما بقى والو هنايا. هاد شويه لقيتو غير هنايا في الجناب وصورت لكم. صراحه كتبان غير ربيعه عاديه ما فيها شي حاجه لي سبيسيال. نايس، كاين ما يتشاف. هذا هو الشمال، عشبه الكيف. بشمه واحده تقدر تبوق. اللهم دابا انا غادي نجي معاه بحال هكا. سير شوف على جوج صافي. حتى هنا هذاك نقطة ولا حشيها في الماء، غسلها في الماء، حشيها في الماء، صرفها. هذا غادي ندير ليها بحال هكا. خلي ديك واخا هذيك سيد هاي صافي. النص كنقسموها على جوج صافي. كيفاش كتقبل هذا المشكل ديالها، المايه ديالها كبيره. شوف يدك، حاول خلي هيداك خرج بس 70 هاي خليه خارجين باش كتشد هاي. المهم مزيان هكا. انت ما خصك تسيدي هكا. هو هادشي لا عندي هادشي كاع عندي هكا. هاي مرات تشكل مع الحب العود.
خاويه. دابا حنا كنسيبو عليك يلاه ما كيبان لكش شي بوري هنايا باش كتسيب فوق منه ما كيبان لك حتى شي حاجه. صافي يلا جماعة، باقي بوحد، باقي غير الماء والرمل. حتى البلاصه كامله هذه كما كتشوف معايا الاثر ديال البوري، غير شي بوريه تحرك باش نسيب عليها، ما كاينش شي مره صعيب والله الا عييت ما نسيب، ما كاين والو. الجهد ديالي كامل مشى لي اليوم هنايا مع البوري وما كاينه حتى شي حاجه ديك صعيب. الشبكة سيب. ولا حول ولا قوة إلا بالله. شنو تقول لنا الرئيس علاش ما بقاش الحوت عندكم هنا؟ واش باش نقول لك دابا كاين بزاف د العوامل مبقاوش الحوت، الصيد الجائر والحجر ما بغى الناس هنا الجهه الواد ملي كيهود الواد طمرات الحجر اللي كان هنا كامل، ولا نقري كيهود مع الواد كيجري على الحوت. ايوا باش نقول لك لا حول ولا قوة الا بالله. هنا كتنتهي الرحله ديالي في اعماق الشمال، فهاد المنطقه الجميله، فهاد المنطقه الرائعه. حاولت نشارك معكم الجمال ديال هاد المنطقه، البحر ديالها الرائع، الجبوله، الطبيعه، الناس ديالها اللي مضيافين. حاولنا نعطيو فكره على الشمال، نعرفوا بالشمال، شنو هو الشمال، كيفاش كيصيدوا فيها الناس، البحار ديال الشمال، شنو هما المعاناه اللي تيعانيو هنا باش يصيدوا الحوت. ولاحظنا ان الحوت قليل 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 بزاف في الشمال. في بعض المناطق مثلا من هذه المنطقه دابا اللي فيها انا دابا حاليا في السطيحات، اللي حاولت انني نصيد فيها البوري، نصيد فيها بوشوك، درت كل ما في جهدي من الصباح حتى دابا العشيه غربت الشمس، ما قدرتش وما توفقش انني نصيد. وكنشكر محمد هذا الشاب الجميل الطموح اللي استقبلني في هذه المنطقه الرائعه، في هذه المنطقه الجميله، اللي حتى هو عنده واحد القناه في يوتيوب. وكنتمنى الناس اللي كتفرجوا فيا وكيعرفوني الا كيعجبهم الصيد، كيعجبهم الحوت، كيصيد بزاف على وجهه، كيدخلوا عنده القناه ديالو يدعموه ويسيبورتيوه، خصوصا انه وقع ليه واحد المشكل هنا خايب مع رجال السلطه، كان تيصيد جاو عنده هرسوا ليه المطايا وداكشي وديموتيفا، دخل في ديبرسيون، دخل في مشاكل نفسيه مع الذات ديالو، ما بقاش قادر يصور فيديوهات، ما بقاش قادر يبيع، ما بقاش قادر يخرج من الدار. داكشي علاش جينا عنده، حاولنا نخفوا عليه شويه، حاولنا نعاونوه ببعض النصائح، حاولنا نبارطاجيوهم معكم المنطقه ديالو الرائعه، ونتمنوا تسيبورتيو حنا مغاربه كاملين، ونديروا يد في يد نتعاونوا مع بعضياتنا باش نزيدوا نوصلوا قدام. حتى القناه ديال الدري الطنجاوي الغطاس غادي يحطها لكم امين الصيد، غيحطها لكم في الديسكريبسيون. هادشي اللي كاين. تنحاولوا نبينوا الدراري، تنحاولوا نتعاونوا مع الدراري شنو بصات بحالنا ومتابعي برامج رحلة الصيد. كنضرب لكم موعد مع الحلقه القادمه ان شاء الله في منطقه اخرى مع موضوع وتجربه اخرى ان شاء الله. تبقاو على خير ونتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله. السلام عليكم. وفي البحر ديالنا د الشمال بيبا تشلى عليا. اجي اشنو كتقولوا نتوما في الشماليه؟ هنايا الحسين شكون كتقولوا ليه؟ حسين. الحسين حنا عندنا الحسين والحسن والحسين. لا ما كاينش الحسين. ما كاينش الحسين. وعلاش ديك الالف هما كيقولوا ما الحسين. كنقولوهاش حنا تما. هو عنده في السميه ديالو الحسين. الحسين وفي الدوار تيقول لي الحسين. ما عندناش هاك الصواب. كلمه ديالك الحسين. كاين الحسن وكاين الحسين. هاد الشاي هذا شاي طنجاوي مخمخ. هذا الشاي طنجاوي بسم الله. شمالي ماشي طنجاوي. شمالي. معروض لواحد المقهى اللي معروف هنايا في السطيحات اللي تيتسمى بطماريس، باش نشرب عندهم اتاي بالطريقه الشماليه، اتاي بالنعناع. اجيو معايا نتعرفوا على المقهى ونتعرفوا على الناس اللي خدامين في المقهى. Bienvenue, welcome to Fishing Trip Strat, Café Tamaris, restaurant Tamaris. Bienvenue, venez nous voir et on vous accueillera de fort belle manière. انت دابا هزتو بحالك، سير خاصني قيس على الشاشه. بسم الله غادي ندوق البيصار بطريقه الشماليه. جاني غريب وعجيب لانه كاين في هاد الطاجين وسخون. سخون تحرق. بسم الله.
اقسم بالله اقسم بالله حتى مذاق رائع، مذاق خيالي. ترى بصراحه خاطر هذه يا صاحبي، ماشي بحال هذيك اللي في المقاهي، وتتحس بالمذاق ديال الثومه، بحال العصرين فيها الثومه ولا الزيت ديال الثومه، ولا وخاطر نيت ماشي ما جارياش صراحه. بس بالطريقه الشماليه راه شي حاجه اللي بزاف، شي حاجه اللي غاربه بزاف. تنشكر العائله ديالك اخويا محمد على هذه الاكله. اش عندي هنايا؟ هدية. لانشوبه هما كيقولوا ليه الشطون. هذه هي لانشوبه خير تبارك الله. عندي من نسى الله اسمه محمد، نسى عندكم هنا طيب وا بصحتك راه تشوفوا لك شي مرة شماليه ضروري. كاين الساحي اللي كيعوضوا له، كيعطيوه من السنه للسنه، كيعطيوه هذيك البركه. حنا ما كيحسبوناش، ما كيعطيو لنا والو. حنا عينا ما نطالبوا، عينا ما نغوتوا، عينا كذا عوضوا لنا غير شي بركه شي كذا. فهمتي؟ القطاعات كيقطعوا لنا راه كيقطعوا لنا 18%، ولكن ماشي يعوضوا لنا شي حاجه في السنه ديالنا وكذا. في التمر اللي كنتمرتو ما كاينش، ما كيعوضوا لا الملشي لا البحري لا حتى لواحد الجهه. انت بعض الخطرات كتخرج للبحر كتجبر كاين نيكرو، كتشوفو بعينك قبل ما تحلق، قبل ما تسيب الشبكه للبحر وكتلقى الحوت، ما تقدرش تحلق. اذا حلقتي ما غتشبرش الحوت وغتدخل مقطع سيغورو، هذه 100%. التقطيع غتقطع، ماشي غتقطع ديك التقطيع اللي لسنا الافضل، لكن لنا اسلوبنا الخاص. تحياتي.